عسلامة ومرحبا بكم على قناتنا الإخبارية أونلاين ميديا أش آي. كيف ما تعودتوا في كل يوم عنا أخبار وأحداث جديدة ومتنوعة. اليوم باش نحكيو على تحديات راشد الغنوشي رئيس البرلمان المجمد أعماله وأيضا رئيس حركة النهضة. يوم أمس كان عنده اجتماع داخل الحركة وداخل المكتب التنفيذي في وسط صفاقس. كان عنده خطاب حاد وهو خطاب للتحدي. كما تعرفوا انتم أن البرلمان هو طلب شعبي، حل البرلمان هو طلب شعبي، تجميد البرلمان هو معناتها طلب شعبي. ورئيس الجمهورية قيس سعيد اتخذ هذا القرار الشجاع والجريء بكل نزاهة لأنه طلب شعبي. وقال لكم إذا كان أنا من لبيش طلب الشعب شنو قاعد نعمل هوني في الكرسي في هذا المنصب. وباش نذكركم شوية باللي عشناه احنا أقبل ما يجمد رئيس الجمهورية هذا المجلس. كما تعرفوا هذا المجلس خسارة فيه كلمة مجلس، حاشاكم عبارة كوري. تويك حتى الحيوانات كي تبدا داخل الكوري والله العزيز تتنظم. برو شوفوا دبي ناسيونال هذيك شنو تهبطلكم، شوفوا في الأوروب كيفاش يهبطولكم. والله حتى المزارع اللي عنا هوني متاع حاشيكم البقر والحصنية وكل شيء تلقاهم منظمين، يدخلوا الواحد تلو الآخر، تلقاهم شادين سيري واحد حتى وسط الاسطبل الداخل. باركونتر احنا لا، واحد تلقاه عمل نسبة متاع خضرة، لاخر تلقاه عمل نسبة متاع فريب، لاخر تلقاه عمل كلوشار كأنه قاعد يبراكي في الملاسين ولا قاعد يبراكي في التضامن ولا قاعد يبراكي في سونترفيل. معناتها هذيا في وسط البرلمان راهو الداخل واحد بالبوق والاخر لابس مدرعة قال شنو باش يقتلوني. كل واحد معناتها قاعد يجيب من بلاد، كل واحد قاعد يتصرف بطريقة عشوائية وطريقة معناتها ما تنجم كان تطيح تونس بين الدول نزيدها حتى شيء، بالعكس تسود لنا وجوهنا أكثر ما هي سويدت في جرايرهم هما. الله غالب قعدنا نعانيو في مأساة كبيرة وهكا قاعدين نراو فيها. ولين نراو في مجازر أي نعم، مجازر داخل البرلمان، اعتداءات سافرة من جميع الأنواع داخل البرلمان على نساء الرجال. مرة نلقاوها يفك لها في البورتابل، مرة نلقاوه يعتدي عليها بالضرب، هاو كف هاو بوني هاو مشطة. مرة نلقاوه اعتدى على زميله ودمه سارح من جبهته، حلو جبهته والآخر حلو فمه. ما عندها حالة حليلة، نساء يدخلوا عليها بالمشطة وبالكف. هذوما اللي يقول لك كيف قيس سعيد ما يقبلش المعارضين، هاكم انتم ما تقبلوش المعارضين. حاطيني انتم تو ما عبير موسي تتسمى المنافسه نتاعكم، عبير موسي هي المعارضه نتاعكم. كيف عارضتكم هاكم فشختوها. ابار عبير موسي ما نستحضرش اسماء النواب الاخرين، لكن برشا نواب اعتدوا عليهم من ائتلاف الكرامه ومن قيادي في حركه النهضه. نساء تسيب على نساء ورجال تسيب على رجال وتسيبوا على رجال اللي زادا يتسيبوا على نساء. كان ريتوهم واكيد ريتوهم. مهازل كبيرة جدا. وللأسف الشديد أنه راشد الغنوشي على علم وعلى دراية بكل ما يدور داخل البرلمان من أبناء المفضلين عن ائتلاف الكرامة، ولم يتدخل ولو يوم واحد لإبطال هذه المسرحية التافهة ولإبطال هذه الأعمال الشنيعة داخل مؤسسة عريقة، داخل مؤسسة أنقاسي تحكم في البلاد وهي سلطة ثالثة في البلاد. لكن للأسف الشديد لم يتدخل، بل كان على قلبه أحلى من العسل. إذا كان بطبيعة الحال ما كانتش اتفاقيات فيما بينهم. إذا كان تم الاعتداء ولو حتى لفظيا على أي شخص تبعهم هما تتقلب الدنيا والناس الكل معناتها تقف مع بعضها وتتجيش تولي قضية رأي عام يوصلوها حتى الأوروب. وإذا كان شخص ما يخصهمش هما وهما اللي اعتدوا عليه يطفيوا الضوء كومبليتمون، رغم أنهم حتى يقدموا شكاية إلى رئيس البرلمان. لكن راشد الغنوشي دون مجيب، عبارة قلت لكم ماهوش موجود. أيضا رئيس الجمهورية كشف أنه الفصول قاعدة تتباع في البرلمان، قاعدة تتباع ب100 مليار 150 مليار. الفصل اللي حاجتهم بيه يمروا بالفلوس يمر عادي جدا، ادفع حقه نفعلوا لك الفصل اللي حاجتك بيه. قرارات وقوانين برانسيب تتفاهم عليها الأحزاب فيما بينها ويقدموها لرئيس البرلمان يمضي عليها، ما يقبلهاش يعدي فقط ما تريد النهضة وما يريد الأخوان، لا أكثر ولا أقل. باركونتر الآخرين اللي في المعارضة ولا مهمش معارضة أحزاب أخرين ما يقبلش الاتفاقية متاعهم. وهذا ديجا دونتنو عبير موسي عديد المرات في اللايف المباشر تفرجنا فيه.
معناتها مهازل كبيرة جدا، عمال البلاد تتراجع أكثر مش عمال وتقدم. ولينا معناتها منعوتين بصباع في جرة هالبرلمان هذا اللي تم مؤخرا تجميده. وديجا رئيس الجمهورية استظهر بعديد الصور للكوارث اللي كانت تصير في البرلمان دون أي تدخل من رئيس البرلمان، عبارة ماهوش موجودة. وحتى كيف يتم معناتها المصارعة بينه هو وبين أي شخص آخر، يخليه يقف يمشي على روحه ويقص الجلسة وقت اللي يحب ويوقف الجلسة وقت اللي يحب ويرجعوها وقت ما يحبوا. المشاريع قاعدة تمشي كنا اللي يحبوا عليه هما. أيضا باش نذكركم بحاجة أخرى، أنه التحوير الوزاري اللي هو كان سبب رئيسي في أنه معناتها تونس تتحول حاليا حتى لو كان عنده مدة طويلة. التحوير الوزاري جابولنا حاشيكم بلطجية، جابولنا أكبر فساد في تونس وأكبر صريخ في تونس وأكبر كناثرية في تونس. كناثرية راه مسيكن، مش نحكيك اللي يجيب كاميون مازوت يبدا يعلم به ربي يجري يا يوصل حي يا يوصل ميت. انا صافي دي جوغ هكاكا والله العزيز تعدت من قدامي ياك الكرهبة هذيك اللي تهز ليسونس يجري في جري. ستر الله وكهو. وقت اللي جاي يخو في الدورة الكرهبة ما يخفيفة. زعما تقلبت بيه تعدت يخيكت للبوتو معناتها سترت ربي. راجعت الكرهبة ومشيت على 4 جيلي. زعما وقت اللي خذت الدورة بقات تمشي كان عزوز عجيلي. قلنا مشي فيها مسيكن، لكن تقلبت وهي فك البيض هذيك فاسيلمون تشعل بيه ويمشي ضحية. هذاك مسكين تلقاه يجري ليل ونهار على 100 دينار، ولا اللي يجيب شوية دخان، وإلا اللي يجيب شوية مواد غذائية باش يحسن بها الحال. هذوكم الكل هذوكم الكل العينين عليهم بطبيعة الحال ويلحقوا فيهم. فالكونتر الكناترية الكبار اللي تجيب سلاح وتجيب مخدرات وتجيب برشا حاجات خطيرة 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 جدا لا فايدة من ذكرها، لكن انتم ما تعرفوا شنو هو التجار بالبشر. كل شيء كل شيء خدموه، ما فماش كارثة ما خدموهش. هذوكم نخبيو عليهم، لا وزيد نعاونوهم ندخلوهم نعطوهم معناتها مناصب. وعلى فكرة راهم زيرو ثقافة، راهو البريمة فيهم يقول على روحه راجل مستويها سادسة ابتدائي، لكن الله غالب لعبت معاهم الدنيا وعطاتهم الحب هذيك علاش ولاو يحكيو بالفلوس ما عادش يحكيو بالثقافة وبالمنصب يشدوا لأنه مثقف ولأنه عنده كفاءة، لا. هذيك علاش الدنيا دخلت في حيط الكلهم حاطينهم حاشيكم جهال سريق نايبين للدولة. هذيك علاش رئيس الجمهورية رفضهم وقال ما نحطش ايدي في ايد فساد، خاصة انه الملفات متاع الفساد فوق الطاولة لدى القضاء. يعطي ألف صحة، قرار شجاع منذ البداية. الإنسان النزيه ما تخافش منه، الإنسان عنده ضمير ما تخافش منه بتاتا. انطلقت منذ ذلك الوقت وتم تجميد البرلمان بعد طلب شعبي لأنه تعبنا سيء وصلنا للموت ولا يشيرون في الموت بالفلوس. رئيس الجمهورية دخل في الوقت المناسب وينقذنا ونعطيه ألف صحة بفضل ربي عز وجل لرئيس الجمهورية وجمد البرلمان. لكن قعدوا هما يشوشروا وقاعدين يحرضوا إلى يومنا هذا. وفي اجتماعه بالأمس قالك باش يرجع البرلمان حبة من حبة وكره من كره، يعني بالغصب ولا باللين ولا باللي تحبوا انتوما رانا باش نرجعوه. هذه تصريحات مباشرة مش مزينة من طرف راشد الغنوشي، وهي تحدي كبير جدا لرئيس الجمهورية وقرارات الرئيس، ولازم يتخذوا فيها قرار جدي. وما تنسوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس، ولا عودة للبرلمان ولو على جثة جميع التونسيين. باي باي.